ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل سفرة سمك وهنشويه في البيت بطريقة تحفة. يلا بينا نبدأ على طول. اول حاجة لما تيجي تجيبي السمك، تجيبي السمك اللي هي تبقى حلوة دي، تحس ان هي كده مصحصح. لما تيجي تعمليها كده بصباعك ما تعلمش فيها، ونغسله كويس قوي تحت المية ونصفيه بالشكل اللي انت شايفاه دوت. ريحته تبقى حلوة بعد الغسيل. بعد كده بتجيبي صاجة او الشواية وبتحطيها على النار، تسخنيها كويس قوي. يعني لما تيجي تحطي شوية ردة تلاقيها ايه، النار طلعت منها بالشكل اللي انتي شايفاه ده. بجيب السمك وبقوم عاملاه في شوية الردة كويس اوي واضغط عليه عشان خاطر الردة تبقى ايه، ماسكة فيه. تمام بالشكل اللي انتي شايفاه دوت. تمام. وتقومي حطاها على الصاجة. اوعي تحطيه على الصاجة والصاجة باردة، لان كده القشرة بتاعت السمك هتلزق في الصاجة، هتبهدلك الدنيا. واستني، يعني اول ما ياخد لون كده تقومي ايه قلباه بالشكل اللي انت شايفاه ده. يبقى هتحطي والصاجة سخنة خالص، تقومي رصة السمك، واول ما تحسي ان هو خد لون من تحت تقومي قلباه بالشكل ده. اول بردك ما بياخد لون بقوم ايه قلباه على الناحية التانية. تمام. بمعنى ان هي تكون طابت من تحت ومن فوق. لو السمك صغير زي ده ما توطيش النار قوي، النار بتبقى وسط، حلوة كده يعني تبقي شايفاها بالشكل ده. تمام. وبكون محضرة جنبي كيسة في قلب حلة او بلاستيك او حاجة، وبطلع فيها على طول عشان خاطر ايه يبقى طري معايا، يعني السمك ما يبقاش ناشف ومحجر. اما اجي اكله كده القشرة تتشال. تمام. هنا بقى هنعمل ايه، برامين رز كده. طبعا العبار بتاع الرز، بحط الرز بعبره ازاي. العقلة بتاعت الصباع بتعملي كده بتعرفي ان هو ايه، عقلة بالظبط كده، يبقى ايه هو مظبوط معاكي. تمام. هبتدي ان انا اوزع العبار معايا في البرايم، بتعملي على قد البرايم بتاعتك. بجيب بقى اللبن وبيبقى ايه مغلي كويس قوي. لو انا هعمله في فرن البوتاجاز بغلي اللبن وبحط الملح بتاعي، بمعنى ان انا ما احطش اللبن بارد يغيب معايا في الفرن. الفرن بيبقى سخن جامد، ببقى مسخناه قبلها ب10 دقايق، وبقوم نازله عليها باللبن بالشكل دوت وهو سخن. على طول بيغلي معاكي في الفرن ايه، وما بياخدش وقت ولا بيغيب. بحط العبار بتاع اللبن بالميه او لبن بس زي ما انت ما بتحطي، وايه يا دوبك يبقى مغطيه بالشكل اللي انت شايفه ده. وهقولك ازاي برضك تتاكدي ان هو صح. بحط المعلقه كده بالشكل ده، لو المعلقه وقفت بتاكد ان العبار ايه مظبوط معايا، عبار الميه وعبار الرز. تمام. والملح بتاعك انت بتظبطيه على حسب ملحكم. هحط بقى معلقه زبده على سمنه بالشكل ده. ممكن تستني لما يتشرب وتقومي ايه حطها له، بس انا بفضل احطها معاه وادخلها. عندك معلقه قشطه حطي معاه. هنا بقى هعمل طبق سلطة. سلطة بقى طماطم على بقدونس، عايزة تزودي، عايزة تحطي فلفل اخضر، عايزة تحطي كابوتشي، اللي انت عايزاه حطيه. اغسلي بس كويس اوي الخضار بتاعك، وابدأي ان انت ايه خرطيه حتت صغيرة بالشكل دوت. طبق السلطة اساسي مع السمك، او وكمان ممكن تعملي سلطة طحينة. كل ده يبقى مع السمك جميل. طبق السلطة اهو انا هركنه من غير ما احط عليه ملح وفلفل. ساعة الاكل هحط عليه ملح وفلفل عشان ما ينزلش ميه. شويت بقى بتنجانتين كده على البوتاجاز من فوق، وابتديت ان انا اقشرهم. طبعا اول ما بتشوي البتنجان بتكوني محضره كيسه وتحطيهم فيها وتغطيه، يعني قيمه 5 دقايق عشان خاطر يعرق، وتلاقي القشره معاكي بتطلع بكل سهوله بالشكل ده كده، ما تنشفش معاكي، وتلاقيها ايه حلوه كده والقشره بتطلع يعني معاكي على طول. تمام. هبتدي ان انا دلوقتي ايه ان انا اهرسهم كويس قوي. وطبعا هحط الاضافات بتاعتي، هحط زيت، هحط خل، هحط حبة كمون، هحط حبة شطة من اللي احنا ايه هريسة الشطة اللي بنعملوها في البيت ديت. ما عندكيش ممكن تجيبي قرن فلفل احمر وتعمليه في الكبة او تدوقيه. تمام. ومعلقتين توم كده، يعني مش معلقتين، لا فصين توم صغيرين مدوقين كده في الهون. حبة ملح على فلفل على كمون، وتقومي ايه عصرة نص ليمونة وتقومي مقلباه كويس قوي. خلي البتنجان اللي معاكي ياكل من الملح، ياكل من الخل اللي انت حطاه، من الليمون، ملح على فلفل. معلقه الشطه اللي احنا حاطينها ممكن تستغني عنها. قلبيه كويس قوي وحطيه بقى في طبق شكله حلو. تمام. ريحته كانت فظيعه بجد يا جماعه، لو اقول لكم بالف هنا، اتكل كله بالف هنا يا رب. بس بقى احطه بقى في طبق حلو كده بعد اللي انا كان متنحكش فيه ده، واحط ايه حته بقدونس كده على الوش،
كديكور يعني، فاهمين قصدي؟ حاجة كده تزينها يعني. تمام. نيجوا بعد كده للتمليحة بتاعت السمك. انا بحب اعملها على السخن. بحط هنا شوية مية، بحط معلقة شطة اللي هي الهريسة، بحط معلقتين توم انا دقاهم وبالقشر. تمام. ممكن تحطي كمان نص معلقة من غير القشر، تبقى مطعماه قوي. نص ليمونة، واقوم ايه رامية القشر معاها، واظبط الملح بتاعي. تمام. واقوم مولعة عليه. اما اجي اعمله، بص الرز خد لون وطاب بجد تحفه. هغطيه بقى، هغطيه باطباق، واقوم حاطاه على صينيه ولفاه ببطانيه حلوه قوي عبالة ما نيجوا نفطرهم. هنا التمليحه بقى هولع عليها البوتاجاز، واول ما تغلي بالشكل ده هنزل فيها السمك. السمك ما تقعديش تقلبيه فيه وهو في التمليحه عشان ما يتهرش منك. يا دوبك دقيقتين او دقيقتين ونص كده، وبقوم ايه مطلعاه على طول وغرفاه. اول ما بغرفه في الاطباق بقوم برضو مغطياه. تمام. يا دوبك يعني اغطيه عبال بس ما اوصله ايه لحد السفرة. بتلاقي القشرة بتاعته طلعت واحنا بناكله، وبيبقى بجد بألف هنا، ونورتوني في احلى فيديو.